في الحتة دي كلهم بيه مبروك. هناك شرق السودان كل الناس الموجودين في القاعة دي، ما في زول ما موجود، لان في ناس مشوا دول ثانية ونزلوا وجوا راجعين ثاني لل طيب انا برضه هسه انا ما قاعد اشاهد الاعلام او الميديا كثير، لكن انا شايف هم هسه قاعدوا بيطلعوا دايرين يسالوا يوغندا وما عارف ليه. هم الدعوة دي منهم، هم سووا فوقهم بالمناسبة. هسه حيطلعوا بيانات طبعا وحيطلعوا استفسارات. ده السيد السفير موجود. احنا جينا السيد الرئيس شرح لنا انه هم جو وجابوا زولهم ده وطلبوا وساطة انه الرئيس يتوسط، عشان برضه ثاني شيء يعني احنا اخواننا. نحن ما ضرانا الا السكات. نحن لا دائما نسكت، واكثر شيء ضرانا هو يا اخواننا مفاوضات جده، لان مفاوضات جده انا قاعد اتكلم مع الناس دي طوال المفاوضين، يا ناس اي جولة طلعوا بيان، طلعوا بيان. يقول لك والله السعوديين وما عارف ايه، السعوديين نعم، السعودية قبلتنا، السعودية قبلت مليار مسلم، مليار ونص مسلم، نعم، لكن ده تفاوض، ده حقوق حق الشعوب، ما كلام ساكت. لازم اي جولة انت تطلع بيان، حصل 1 و2 و3، حصل 1 و2 و3 في الاجتماعات دي توصلنا ل1 و2 و3. هسه هم طوال يقول لك جده وما عارف جده، ما رفضوهم، احنا رفضنا جده، رفضوهم، احنا ما رفضنا جده. السعوديين المفروض يكون عندهم سعوديين المفروض يكون عندهم كلمة، انا ما بقولها لكن يكون عندهم كلمة. كويس؟ المفروض يكون عندهم كلمة، المفروض يكون عندهم كلمة. وانا يا اخواننا اخر لقاء، اخر جولة اتكلمت مع فارس النور بالذات، يا فارس النور طلعوا بيان رسمي. كل حيثيات الجولات الثلاثة دي كلها اشرحوها للشعب للعالم، عشان ما تطلعونا بكره احنا غلطانين. يلا والله السعوديين واخواننا السعوديين وما اعرف ايه يا اخي السعوديين دول في الحج في العمرة ما في سعوديين. السعوديين دول هناك تمشي بيت الله، تحج، تمشي تزور المصطفى صلى الله عليه وسلم، لكن في التفاوض ما في سعودي ولا سوداني واحد. احنا سكتنا، احنا سكتنا عشانهم هم، لكن المفروض هم بعد ما نادي رفضوا السلام هم يطلعوا يا جماعة نحن والله سنة احنا السعوديين ديل اللي قالوا احنا ماشيين فوق سنة، ما بعد سنة ان احنا عرفنا ان السعوديين ديل ما ماشيين صح. بعد سنة، عشان كده ان احنا رفضنا انه تاني جده دي صحيح بنودها احنا ما رافضينها، بس ان بنودها ما رافضينها، لكن كونه هم وبالمناسبة يا اخوان عشان تكونوا عارفين ان احنا من اول يوم الحرب، وراجع فيديوهاتي انا الاول طلعت من اول يوم الحرب ان احنا قلنا التفاوض افريقي، السلام يتم في افريقيا، الايجاد زايد الاتحاد الافريقي. الناس دي خش فينا كيف؟ هم الامريكان انه نحن يا اخي مسهلين، ولا ده ما الاتفاق؟ نحن مسهلين وليس مفاوضين. بعد شوية بقوا مفاوضين، قلنا يا زول امين ما في احسن من السعودية، دي بلدنا ودي قبلتنا وخلاص، ديل الناس اللي بيجيبوا السلام. لكن الموضوع ده يا اخواننا انا شايف ناس كتار ما انا حاقوله، الموضوع ده التاكتيك عشان يمكنوا، الموضوع ده عشان يمكنوا البرهان كان في البدروم، يمرقوا البرهان من البدروم اول حاجة. اثنين يجيبوا المرتزقة، وفعلا اول ناس وصلوا الايرانيين وبعتهم الاوكرانيين. الاوكرانيين جابوهم بالكذبه بتاعت انه نحن معانا فاغنر. فاغنر دي جاب السودان منه؟ ما جاب عمر البشير. عمر البشير ده عمله من وجهين لبرهان. عمر البشير وبرهان شنو؟ حاجة واحدة. فرقهم شنو؟ كويس؟ يا اخواننا، ان احنا لو كان في تفاوض او في سلام، انسان ناس عندهم رغبة في سلام حقيقي، ما كان الحرب دي تمت 6 شهور. صحيح ان احنا برضو عندنا تقصير، والحق ده طبعا. هسه اليوم انت في حاله انا اتكلم ولا انت تعلق لي من برا انه الوضع، انت لو بتعرف الحاصل داخل البلد شنو. اثنين يا اخواننا، الناس ديل عمرهم كم ونحن عمرنا كم؟ الناس ديل الحرب دي عدوا لها من 4 سنين، وانا قبل ما امشي للحرب دي خلوني ارجع ورا شوية. هم هسه قالوا طلعونا ما سودانيين وطلعونا ما اعرف نيجيريين ومالي وما اعرف ايه وكلام كثير. طيب وقت انا نيجيري ومالي وده، انت جبتني عملت لي قانون ليه؟ انا كدعم سريع خليني ده سؤال ولا ما سؤال؟ انت جبتني عملت قوات اسمها قوات الدعم السريع تابع لجهاز الامن والمخابرات الوطني، بعد قاتلت هم. طبعا يا جماعة انا اقول لكم عشان تكونوا عارفين الهدف، ان احنا بتاع مرحلة يعني يقضوا بينا، نقرضنا الجماعة دي عبد العزيز، الجماعة ناس اللي قاعدين قدامنا ديل كانوا كلهم برا طبعا. بعد ذاك يتلاشونا، يختلفوا معانا، يفرتقونا، لكن احنا عندنا هدف، عندنا الساعة دي هدفنا لازم نصل. ففي النهاية انطروا ما لقوا طريقه الا عملوا لنا قانون في البرلمان حقهم السابق، قانون لقوات الدعم السري. الكلام ده صح ولا ما صح؟ طيب انت كنت عندك جيش وجيش قوي وما تهزمت وما عارف ايه، جايب الدعم السري ليش؟ انت الغلطان ولا انا الغلطان؟ انا عمر البشير ده فتشته ولا هو فتشني؟ الفتش اخوه منو؟ انا قاعد في بيتي. انا قاعد ضربوا لي التليفون قال لي الرئيس دايرك، داير لي شنو؟ كلام كثير. بعد ذاك تم الدعم السريع ده. طيب يا اخواننا، احنا مشينا وهو الدعم السريع ده لو لا كان الجماعة ديل في مروابه وفي دعم سريع، لكن لان شنو كانوا مزنوقين. والله اليوم اللي اتكون فوق الدعم السريع يوم 17 رمضان كان بتشاور يهدوا كوبري كوستي، كان بتشاور في هد الكباري. بعد ذاك الحمد لله تم الدعم السريع ومشى. وبعد ما تحاربنا مع اخواننا ديل فقدنا نحن مش نموت الليلة في الحرب دي. صحيح الحرب دي حرب طاحنة، حرب دي مجازر وده تطهير عرقي، لكن نحن بنقاتل من زمن طويل، بنموت من زمن طويل. الحروب اللي بين اهلنا، الحروب دي من زمان. نحن فتحنا القناة بيتقاتلوا من اجل شنو؟ لو سالتهم بيتقاتلوا ما بتقدر، ما في اجابه. طيب يا اخواننا، بعد احنا مشينا وانتهى موضوع التمرد وانتهى التفلت، رجعنا لافرازات الحرب في دارفور وانتهينا منها كلها. بعد ذاك بقينا يا اخواننا جينا الخرطوم. انا عشان اكون بالمختصر المفيد، انا عمر بشير ده جيت له مرتين. احنا خلال احنا التغيير ده مش 18 و 19، احنا التغيير ده من 17، احنا طلعنا برا الموضوع من 2017. احنا جينا لعمر البشير يا سيد الرئيس، اصل خلافنا مع عمر البشير الفساد، ما عندنا خلاف ثاني. وقدك لم نعرف حركة اسلامية لا حركة شيطانية لا حزب هم لا شيوعيين لا ما بنعرف الكلام ده ذاته. كم نعرفه كان الليل الناس ارتاحوا، لكن للاسف الشديد ما بنعرفه. يا اخوي الدولار ده مرتفع، الدولار لو تتذكروا كان ب 12 وماشي 13. يا اخوي الدولار ده مرتفع ولا الاتصالات بترفع الدولار، قال لي دي حقتنا. ده قول واحد. ثاني السبت الجاي يا سيد الرئيس الدولار ده مرتفع وما في عائد سريع الا الذهب ده. قال لي دهب هو في؟ دهب ما في يا ناس، دهب ما في. يا اخي انا بعرف اكثر من 35 شركة، ده تعدين مش تقليدي، تعدين 35 شركة، اقل شركة يمكن تجيب في شهر 300 كيلو، ده غير التعدين التقليدي. زول رئيس يقول ما في ذهب. انا طلعنا برا قلت له عبد الرحيم انا انفخ في قربه مقدوده، ده راس الفساد. هسه يقول لك انا حميتي عنده ذهب وحميتي بتاع ما اعرف هرب ذهب، ده كله كذب، ده نفاق. انا كان عندي قريب بشتري ذهب، ذهب ده ما حق موجود، لكن انا لا بهرب ذهب ولا محتاج اهرب ذهب، وانا خلافي معاه الفساد ده يا اخواننا 2017. لكن انا من 2017 انا ذو التغيير يا اخواننا، الكلام ده برهان عارفه، انا برهان ما كنا عارفين، ما كنا قايلين انه هو كوز، ما كنا قايلين انه هو كوز. بعد ذاك طوالي مشينا لغاية ما ربنا جاب الثورة. ويا اخواننا الحاجة الناس تفهمها، الشيء المفقود او الشيء الدخيل بالنسبة للناس دي، التغيير تغيير حقهم هم، خانوا بعضهم، هم داري يشيلوا عمر البشير والنظام يكون في محله. دي الخطة، لان العملة بقت ما موجودة في السوق، في البنوك. الشالة منه المعاكسة حقت بتاعت منتجات الادخال هنا والقمح ما عارف ايه، مدخلات الانتاج شنو، ده كله شنو؟ عشان يقيموا الجماهير، وده شغلهم هم، شغل بتاع جهاز كله، شغل بتاع مخابرات وجهاز واستخبارات وحركه اسلامية. لكن الحاجة اللي ما كانوا متوقعين، افتكروا الدعم السريع ده يدبطشوا بيها بس، دي الخلت يا جماعة النظام حقهم شنو؟ اختل. لكن طوال يحكوا الموضوع ده ببرهان ده. الموضوع ده يا اخواني اللي يحكوه منو؟ ببرهان ده. برهان ده جابوه بعد احنا رفضنا ابن عوف، ده طبعا موضوع طويل. بعد رفضنا ابن عوف، ابن عوف رفضوا منو؟ رفضوه منو؟ رفضوا منو ابن عوف؟ كويس؟ بعد جابوا برهان بدا يخطط، يحفر بالابره اللي اتكلم عنها دي يا اخواننا. الناس ديل من 4 سنين هم بيحفروا بالابره. طيب الثورة كانت ثورة عظيمة. الناس الان بيتكلموا فيهم وبنبذوا فيهم، قال احنا في ناس الان يا اخوان الانسان ده مبدا، واحنا اخواننا من هنا برضو نشيد باخونا عبد الواحد محمد نور. لان الزول ده سموه مستر نور. ليه؟ لان عارف العصابة دي، العصابة دي احنا فاوضناها دي وعارفها، عارف ما بيصل لنتيجة، عشان كده قاعد. بس اكثر زول مستفيد طبعا، اكثر زول الان مستفيد عبد الواحد، لكن برضه لابد لهم ما يفتكروا هم خليهم، صحيح ممكن يشتغلوا فوق هنا وهناك. شكرا جزيلا. طيب نحن عشان نخط النقاط في الحروف لازم نرجع لتاريخ الناس دي، لازم أن احنا نراجع كل الفات، بعد ذاك ندي الأمل أو نبدأ في الجديد. الناس دي أن احنا ما كنا أول حاجة موضوع استقلال ده شيء اللي من برا، أنا موضوع استقلال ده ما بعرف، ما في استقلال. وأنا قلتها قبل يومين أو قبل أسبوع قدام 100 صحفي، والآن بقولها قدامكم، يا ريت لو البريطانيين كانوا موجودين. زي ما بيقولوا الشايق ولا المشيق. كان البلد الآن اتطورت والبلد الآن مشت، صحيح استعمار لكن أفضل من هذه العصابة اللي ربنا سلطها فينا. طيب السودان اتدمر شنو؟ الخلم يتقدم شنو؟ ما الامريكان اللي بنوا الخليج ديل كانوا في السودان ولا ما كانوا في السودان؟ الناس ديل يا اخواننا خدعوا نميري وجابوا الشريعة. الفترة الجنوب الشريعة. انا سؤالي لكم واضح، هل في شريعة؟ في ناس طبعا ما عاملين فيها متدينين وكده، في شريعة يا اخوان؟ ما في زول متدين اكثر مني انا طبعا. كان دين كده، دين كده لا الله، دين ليه الله كده، ليه ربنا الدين الله والرسول ده ما في، الحمد لله. لكن هل في شريعة يا اخواننا؟ ان احنا كنا مغشوشين باسم الشريعة. انا والله عبد العزيز ده ما فوضته ليه؟ انا قعدت معاه قعدات خاصة، مشيت في بيته، وناس اما رمام ده كان سلام لنا بسلم. لكن انا سالت برايي لو كنت مغشوشين طبعا. انا قلت يا جماعة ساقول لربنا يوم القيامة كانت في شريعة ومحمد حمدان نشاله برا؟ انا الموضوع ده بعيد مني، رغم انه تامروا فيني ناس الهادي ديل بيشهدوا، ناس الطاهر ديل بيشهدوا، تعايشي ديل بيشهدوا، اتامروا، لكن داير اوصلهم لحته معينة واصلا انا ماشي بالموضوع، عارف ما بينجح، لان انا عارف عبد العزيز بالمبدا ما مرتزق. عبد العزيز لو مرتزق زمان كانت لما علوم زي المرتزق الان قاتلوا فينا ديل. كويس؟ الشريعة طلعت شفر كانت ماسكه البترول وكانت ماسكه حفره النحاس في دارفور. هل في شريعة يا اخواننا؟ لو في شريعة ما في مشكلة. الشريعة طبقوها في ذول واحد اسمه محمود محمد طه، ذول واحد. والان يا اخوان الحزب الجمهوري اللي احنا كنا ضده، احنا كنا ضد القراي، اكثر ناس كنا ضد القراي نحن ديك. غشونا ان زول ده بغير الدين وبغير المناهج وما اعرف جيب ايه، كلام كثير. اكثر زول اشتغلت ضده انا ده. الان اكثر حزب انا بفتكره حزب ثوري صادق في الاحزاب المدنية اللي هو الحزب الجمهوري. دي ما مجاملة، ولا هم ذات دارين مننا شيء ولا نحن دارين منه، لكن دي الحقيقة. وفي احزاب كثيرة ثورية. الجسم ان احنا اجسامنا دي يا اخواننا 24 جسم، 7 فيها جسم عسكري، ال 17 جسم مدني. ندل ثلاث ارباعهم كلهم كانوا مدنيين من ضمن الثوار الحقيقيين، ما الثوار بتاع الانتهازيين المزروعين فينا زراعة. طيب لو مشينا للثورة، الثوار كلهم جمعوا في السودان وقدموا شخص وقع باسمه، بتعرفوا؟ ده كوز كبير جدا. وين احمد ربيع الان؟ احمد ربيع الان في مكتب برهان يا اخوان. ومن الشهر الاول انا قلت لهم يا جماعة زول ده خاين، شاكلوني. الان هم موجودين في ناس. مرتزقة لما مع برهان، وفي ناس ثوار موجودين. وين احمد ربيع الان؟ الان مع برهان يا اخواننا، وكتار امثاله. الثورة دي كانت ثورة عظيمة، وثوره كانت تخرج البلد، وكان بتوحد السودانيين، والسودانيين كانوا موحدين. لكن وهم ذاتهم هم افتكروا انهم اذكياء، وبداية الحرب قالوا والله الشباب اللي انضموا لنا في الحرب ده انا في السلام كنا ما عندنا، لكن شبابهم دول انقرضوا، بس الحمد لله. هم لا صبروا، عندهم فهم، هم شغلهم، هم عندهم فهم، لكن الغضب الرباني. كان البلد بيستلموها بدون اي مشاكل، بيتلونوا مطاعم، بيتلونوا، بس يمكن جواني يكون في موجودين، هم بيتلونوا، ممكن يتلونوا زي تلوين برهان ده. يا اخي زول ده مجرم، الزول ده بالليل مجتمع مع كرتي واسامة عبد الله واحمد هارون وعوض الجاز وعلي عثمان والبشير في التليجرام، احنا خاشين جوا عارفين. والصباح يجي يقول ما في اسلاميين. طيب ما في كده يا جماعة، نقول ما في اسلاميين. طيب الجهاز الامن يا اخواننا اسلاميين ولا ما اسلاميين؟ في زول من مفضل ده بخص جهاز الامن ما هو حركة اسلامية حقيقية؟ في زول بخش كده؟ خليني من الباقيين، الجيش ده خليه، يمكن يكون في 7% 10% ديل سودانيين. جهاز الامن ده مكفول يا جماعة، مكفول ولا مكفول؟ 100%، 100% شنو؟ حركة اسلامية. الان مفضل غش الامريكان وغش الاوروبيين وماشي لاف في الدول، وانا هو بكافح الارهاب، وهو يا اخي ذات الارهاب، والله العظيم مفضل ده الارهاب ذاته. والله مفضل الان الشتم في افريقيا كلها وراه مفضل. الزول ده شايل شيطه حق الدولارات دي ولافي، وطبعا الدولة تدفع الدولارات، انتوا عارفينها الدولة، انا ما بسميها لكن انتوا براكم عارفينها. الزول ده لافي بالشنطه دي، لافي حيدمر البلدان دي كلها. اليوم هم اليوم وامس متفقين انه يجيبوا الشباب الصومالي عشان يقاتل معاهم. خليه يجيبوهم عشان ننتهي منهم. لانهم يا اخوان انحصروا في النيل الازرق هناك، والمسافة هناك قريبه بالمناسبة، ما زي حق دارفور. احنا ما طردونا من الخرطوم. من انت موضوع والكذا ده ما في كلام، الناس دي جاوا مسيرات واخترقونا وخشوا جوانا وجاءوا الشفشافه يا جماعة حقينهم طبعا. شفشافه حقين منو؟ شفشافه حقين منو؟ حقيننا نحن؟ بنعرفهم من وين؟ اجابهم منو؟ انا من الحرب دي قامت يا اخوانا من 15 ابريل لغاية اليوم انا طلعت في الاعلام ده مسكت مايك قلت يا جماعة استنفروا ولا تعالوا قاتلوا؟ هم بينبحوا 24 ساعة. عضويتهم حقت الحركة الاسلامية الحمد لله انقرضت. والله الا الملك بجلده. الهرب. الهرب. الهرب مرق بجلده ان شاء الله ما يجي، لكن الموجود بقاتل انقرض. وبرضو المرتزقة اللي نحن تعبنا فيهم وضحينا من اجلهم 12 شهر شغالين من اجلهم، صحيح معانا ابطال موجودين ما نتكلم فيهم، ولكن اللصوص على راسهم مني وجبرين اللمة علي برهان والله ما فضل لهم نفاخ نار. الان بقوا بيجندوا الآن بجندوا الكنابي القبال دمروهم وقتلوهم وحرقوهم بالنار ورموهم في البحر، الآن رجعوا بجندوا فيهم. نحن ذات ناس ما عرفنا نقول شنو. احنا الأمة دي ديل يقول لهم شنو؟ هو يا أخي المقاتل بقاتل له 20 سنة، عنده تجربة وعنده احترافية، وانتهى. تجيب لي زول بتاع كنابي، زول مزارع شغال لي قطن وشغال لي كركديه وياتو. ما نقلل من الكركديه، ده شغل وده ده عمل، ده عرق، ده ما فوقه شيء، لكن ما عنده خبره بتاعت قتال. القتال ده خبره. كيف تجيب زول زي ده تزجه؟ يا اخواننا الان هم بيتكلموا انه الدعم السريع ما عنده مرتبات، والدعم السريع ما عنده حقوق، والدعم السريع لا. نحن والله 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 الناس الجبال مرتزقة، وكتار منهم طبعا الناس اللي تولفوا على جو كلبك يتبعك دي، كتار موجودين. اتفرزت الكيمان، مشوا معاهم من اول مرة مشوا بورسودان. لكن هسه الشباب دي الموجودين دي الان الدعم السريع زائد قوة التاسيس كلها شباب، زي الشباب دي. بعدين دي الناس متعلمين، ودي ناس عندهم قضية، والما متعلم ده ذو القضية. الموضوع ده اختلف يا برهان، ما الناس اللي تغشهم قبيل، احنا ما من ضمن ضحاياهم يا اخواننا الناس دي، من ضمن ضحاياهم نحن ديل، ولا ما ضحيتهم؟ الوضع الماشي في السودان ده هم يفتكروا انه الان بالدعم الخارجي وبالدول الواقفه معاهم بينتصروا وبيرجعوا للسلطة، لكن يبقوا غلطانين، بيبقوا غلطانين. رجوع السلطة ده بعد الدمار ده، بعد دمرت بلد باكملها، وين الشعوب السي؟ بعدين بتكلم لك الشعب السوداني، والشعب السوداني حتى المصباح بيقول الشعب السوداني التافه ده. يا اخي هذا الشعب السوداني تتكلم عنه انت، يا هذا الشعب السوداني تتكلم عنه انتوا، ده ما شعب سوداني يعني؟ اتي سفارتهم هنا، سفارتهم هنا، سفارتهم عندها جماهير يقول ده؟ عندها جماهير؟ في موظفين بس حرامية. السفارات دي حقتنا نحن ديل، والله نشيلها إن طلنا وإن قصرنا، والله نشيلها إن طلت وإن قصرت. ولازم تعملوا كلكم روابط هنا في يوغندا، لازم تكونوا مترابطين وتعملوا روابط كويس وتشتغلوا شغل عشان نقدر ان احنا نواكب الشيء اللي هم الان بيعملوا فيه. اي زول واقف معاهم واقف من اجل مصلحة. ان احنا الليلة الحمد لله، احنا اليوم الحمد لله القوات دي بدت باعداد قليله، صحيح كناس مؤهلين ومدربين ومقاتلين عندهم تجارب، ما حاجة سهلة. احنا يمكن بدينا ب 143,000، عندنا 60,000 في التدريب، استشهدوا مننا كتار، جرحوا مننا مئات الالاف، لكن ابشركم والله الان ان احنا فوق ال 500,000. ده بدون عبد العزيز الحلو وبدون مبارك سليم. ما تفتكروا الشرق ما فوقه جيش، الشرق فوقه جيش بالمناسبة. شرق فوق جيش قوي قايد وبدون المقاتلين الاخرين. وفي فصائل كثيرة جدا هسه ما ظاهره. فصائل ناس قضية بس، والله ناس قضية، جول القضية دي بس، ما عندهم اي شغله ثانية. الموضوع ده بيختلف. كيزان ثاني ما بيحكموا والله. كيزان باذن الله، هو الحكم ده طبعا بيد الله، يؤتي من يشاء وينزع. هسه ده ما احنا شغالين في النزع، هسه النزع ده مر كويس، لكن له يوم يا اخواننا، له يوم. انا طبعا مشيت في كلام خليت نقاطي، لكن خلينا نمشي شوية. ونحن يا جماعة اول حاجة المفروض نعتذر لكم عن التاخير حقنا، اخرناكم كثير جدا وانتوا جيتوا من الساعة 2. الحاجة الثانية برضو نعتذر عن هذه الحرب اللعينه. اول حاجة هم قالوا احنا انقلابيين. هسه يا جماعة زول يعني دي الامر المر والامر، يا اخي ينقلب عليك ويعمل انت انقلابي والعالم يصدق. طيب انا ذاتي في بداية المفروض ابدا، انا في بداية بديت مع وفدي اجنبي قبل يومين. الان هقول لكم انتوا هسه الناس الحمد لله موجودين ثلاث ارباعهم بيعرفوني يعني. ادارات اهليه واحزاب وحركات مسلحة وشباب وادارات كتار. هسه انا يا اخواني قدامكم ده انا محمد حمدان ده ولا حميتي ولا دول ثاني؟ ما تضحكوا يا اخوانا، ما تصفقوا، لا تضحكوا كده. الموضوع ده موضوع جد بالمناسبة، لا تضحكوا لا تصفقوا. يمكن ما اكون انا، يمكن اكون شبيهه، اكون ريبوت زي ما تقولوا. ها؟ يعني هسه متاكدين؟ ولو داري طلع القميص ده بطلعه يا جماعة. مرات يقولوا عندي شيء زينا، مرات يقولوا عندي جهاز من ورا، يكون عندي جهاز شغال برضه ما بيجي. اطلع القميص، اطلع النفس كده، اطلع البدلة دي يا جماعة. طيب يا اخواننا، دي كذبه ولا ما ده كذب ولا ما كذب؟ دول يا جماعة مسلم، هم بيدعوا الاسلام، طبعا الاسلام بريء منه، الاسلام بريء منه. زول بيدعي الدين وبيجي يحلف قسم اقسم بالله العظيم وكتابي الكريم، الزول ده انا دفنت بيه يدي دي. يا اخي نفاق ده، ها؟ ديات نفاق ده، ديات نفاق ده، ديات الكذب ده. طيب يا جماعة الكذب ده طبعا زي ما قلنا عندهم له جامعات، عندهم له مدارس، عندهم له الكذب ده هم حقهم. لانهم يا جماعة برضه يا جماعة انا داير اقول حاجة واحدة كده، راجع انت تابع السيرة النبوية، السيرة النبوية تابعها، شوف موقفنا نحن الان مع الرسول صلى الله عليه وسلم، مع الصحابة. كانوا ناس ابو لهب وابو جهل زي برهان ده بيقولوا فوق، بيقولوا في الرسول شنو؟ ما ديل امثال ناس برهان وكرتي ديل. ما المنافق ده واحد بس ما اثنين. المنافق ده واحد ما اثنين بالمناسبة، في العهد القديم والعهد الجديد، المنافق واحد. او باش ما اعرف ايه، الرسول صلى الله عليه وسلم يعني كان اولاده موجودين زي الهادي ده، ولده واقف ورا المصطفى صلى الله عليه وسلم وهو بيقول للرسول والله انت اوباش ودين ما عارف ايه، بعد شوية ود الهادي يقول له والله انا ده فلان. ها كيف انت ده ولدي؟ طوال يذوق. ده المنافقين يا جماعة. يعني احنا يا جماعة داير اقول لكم كلام، والله والله الحماس ما ينفع. انا داير احمل موضوع الحماس، الناس ده سرطان، ده لازم نستأصله. ده سرطان يا جماعة. احنا نايمين في بيوتنا، ذنبنا شنو؟ طيب تاني اديكم حاجة يا اخواننا. انا داير اعمل انقلاب، قالوا انا مشان انقلاب مش كده؟ طيب انا داير اعمل انقلاب، انا يا جماعة عندي 6000 مقاتل محترف، مقاتل في كرري. اول يوم رحله يوم السبت، يوم الانقلاب، انا بجمع سلاحهم بدخل المخازن. كيف؟ وانا عندي انقلاب؟ الكلام ده صح؟ العقل بيقبل الكلام ده؟ انا اخليهم بيستلموا وادي سيدهم وبيستلموا المناطق العسكرية دي كلها، القوات الخاصة والمناطق كلها بيستلموها، ما فوق جيش، كلها كتائب. ال6000 دول بيستلموا المنطقة دي، ما بيستلموا الوادي. اخوانا دخلنا سلاحهم المخازن. الناس دي يا جماعة خطرونا يا اخوان قدر، وهم القدر من صفاتهم ومن شماتهم، زولهم ذات صنعهم من عدم. زولهم الترابي صنعهم من عدم، قدروا ولا ما قدروا؟ اول ما بدا ينصحهم ويقول لهم، هم طبعا خلافهم ما خلاف سلطة بس، انا بالنسبة لي خلاف سلطة طبعا. جيش سليم الشيخ تأسيس دولة. جيش سليم الشيخ تأسيس دولة. جيش سليم الشيخ تأسيس دولة. طيب يا جماعة، قال في اربع اشياء، اربعة ده ربنا قال بعجل في عذابهم قبل الاخرة. نمره 1 القدر، نمره 2 البغي، نمرة 3 غيغ الوالدين، نمرة 4 صلة الرحم. ده كلهم مطبقين الكلام ده. نازل استعجل يا اخوانا، هنختصر ولا نمشي؟ أنا يا جماعة، أنا إحنا أخواننا قلنا شنو يا جماعة؟ أنا إحنا يا جماعة شغالين ديمقراطية يا جماعة. ديمقراطية. في أطفال، في ناس كبار، الحمد ما شايف لي ذول كبير الحمد لله، الناس كلهم كويسين. بعد كلامي ما في كلام يا زلمة. كان تقول قبيل، كان كلامك ده تقوله قبيل، لكن خلاص كلامك ده جيبه لنا في ورقة احنا بنقوله. خلاص كويس. طيب يا اخواننا، ان احنا ما في مشكلة، احنا كلنا واحد. ان احنا يا اخواننا عشان نكون صادقين مع بعض، احنا دايرين نثبت الناس دي الناس كذابين، ناس منافقين. الناس دي موضوعهم موضوع الايطالي، والايطالي ده قاموا فوقهم برضو. انا قبل ما امشي لحاجة ثانية، هسه هم قالوا احنا دي ما موجودين. طيب التعايشي عضو مجلس سيادي، الهايف الزمان حقنا ده، الطاهر حجر عضو مجلس سيادي، الهادي ادريس عضو مجلس سيادي، وانا معاهم ولا ما كنا معاهم الناس دي؟ ها؟ طيب طلعونا نحن ديل، طيب كيف يعني؟ نادي المجرمين. ويا اخوان المجرم لازم يتقابل بنفس الآلة اللي بيستعملها. طيب احنا دايرين نثبت الحتة دي يا اخواننا افهموها. احنا نقول لربنا شنو؟ نقول لربنا شنو يوم القيامة؟ يا اخي ده دمار ل 45 مليون، تدمر بلد عشان ترجع السلطة؟ 45 مليون. نحن بريئين، نحن ضربونا نايمين، ما عندنا علاقة بالموضوع ده لا من بعيد لا من قريب، والناس دي قدرونا. والحرب دي هم فعلا أدوا لها وذكرياتهم صح. دعم سريع قوة يا اخواننا، قوة، والناس عندهم قوات. الجيش ده خشوم بيوت، الجهاز الامن الاحتياط المركزي، صحيح الشرطة ما قاتلت معاهم. واحنا يا جماعة من هنا بنحيي الشرطة السودانية الحقيقية الما قاتلت مع المرتزقة ديل. الان مقلبين العالم كله ضدنا، انه ديل انقلابيين وديل خرجوا عن الدولة. يا دي دولة خرجنا عنها، هي في دولة؟ يا في دولة. الحرب دي يا اخواننا حرب مصيرية، ونحن بنخوض بكم انتم الموجودين ديل وبالشعب السوداني كله. وما تفتكر انه انت دارفور ولا كردفان ولا ابدا، السودان كله مهمش، السودان كله مظلوم، واكثر ظلم شرق السودان يا اخواننا. عشان كده الان اخوانكم في النيل الازرق الحمد لله ماشيين كويس، ولو ما المسيرات اللي بتقول من دول مجاوره، والله نحن الليلة في الخرطوم في بورسودان. طيب يا جماعة، الانتصارات دي لو نحن الشعب ده ما معانا، شفتونا جبنا تجراي، جبنا الصوماليين، جبنا منو نحن؟ قالوا في كولومبيين. انا عشان نكون صادقين قلنا جبت لي 10 كولومبي ديل فنيين كان مسيرات. يعني شنو؟ دول بتاع مسيرات يعني شنو؟ قول جبته، ما قول جبته كولومبي، ما مرتزقة. انت جايب كم مرتزقة؟ الان الحدود حقتنا الشمالية فيها قوات اجنبية، الان الرصيص فيها قوات اجنبية. نحن ما بنسمي فلان ولا علان، لكن نتلاقى في الميدان. كويس؟ ده كله كذب. احنا ما محتاجين لمقاتلين. صحيح دفعنا ثمن غالي. الليلة الانسان في الاسر دي ما فاقد 2 و3 و4 و5 و6 ولغاية 8 شهيد يا الراجل واحد. مش يا الراجل يعني انسان واحد، يا الراجل ده نقول يا الراجل طبعا الناس كتار، لكن يعني انسان واحد 8. والله اللي بتكلم عنه بتاع ال8 ده عنده 9 اولاد، التاسع في مقعود. دي قضية ثانية زول بيتخلى عنها؟ احنا من هنا بنقول لأشاوسنا كلهم مرتبات جاياكم والحقوق جاياكم، والشهداء حقوقهم جاياهم، والجرح حقوقهم جاياهم. وما في دولة بتقوم بدون مال، واحنا عندنا الموارد، موارد عندنا احنا من الموارد، بس نستغلها صح، نستغل مواردنا دي صح. اين حكومة بتاعت خدمات، ما حكومة بتاعت السلطة. حميدتي رئيس ده انا ما دايرة ذاته، ما دايرة ذاته يعني. خلونا بس الكيزان ده ننظفهم، نشيل السرطان ده بس. هنا صدق دايرين الشباب ديل، الشباب ديل هم ديل الشباب الموجودين ديل، من شباب وشابات ديل. احنا جانا نقول الشباب الجنسين، وانا اخواننا مع المرأة طبعا، دائما انا مع المرأة يا جماعة. الناس ديل قالوا ادوك ال 40%، لكن 40% بيدوك، و40% خلي يدوك لها ظلمك. نحن معاكم والله قلبا وغالبا، ولازم تشاركوا مشاركة حقيقية. نحن ما دايرين مشاركة بتاع السياسة يقول عشان جابوا مرأة وكده. أصلا نحن الليلة جينا ما شاء الله قريب 12 ما علينا واحدة، أخذنا خد دي واحدة، إيه بذاته الكلام ده في حقنا. لا نحن نتكلم عن تغيير، نتكلم عن عدالة. أخوان الكلام ما يكون كلام، يكون فعل، يكون تطبيق. أي زول في أعضاء التحالف ده ال 24 ده، المرأة انتوا كتبتوها في دستوركم ده 40% 40%. ما في كلام غير كده، 40%. لكن لو سالتوني انا بقول يا جماعة احنا يا جماعة عندنا التلت، ربنا قال للذكر مثل حظ الانثيين، التلت ادونا التلت ده، التلت ما بدو كريم. لكن انا كمان من هنا بهرتكم بقول لك انا حقك ما تخليني. اي زول حميتي علي عبد العزيز الحلو، علي الهادي، على اي انسان تظاهرا تقيفا تحققا ده تاخذنا على دور المليون. يعني احنا زي ما تكلم اخونا رفاقي السابقين عبد العزيز والتعايشي، تكلموا عن جذور الازمة، وبدون جذور الازمة طبعا ما في حل. يعني احنا ساعين للسلام، احنا ساعين للسلام وما رفضنا اي مبادرة، لان السلام ده اسم من اسماء الله يا اخواننا. ما رفضنا اي مبادرة، لكن السلام اللي بيجيب لنا سلام حقيقي، ما سلام زي سلام جوبا، ما زي سلام جوبا، ما زي سلام نيفاشا القسم البلد، بعدين يقول لك الناس الانفصاليين وما عارف واحد يطلع السودان خط احمر. انت مالك وين السودان خط احمر وخط ازرق؟ انت مالك ومالك؟ السودان ده حقنا نحن دين، ما حق زول ثاني. والله شبر لو بقى السودان ده بيتقسم احنا بنخليه ذاته. زي ما قلنا يا جماعة السودان ده قسمته الشريعة، ويا ريت لو في شريعة، لو في شريعة ما في مشكلة يا جماعة. الكلام ده لازم احنا يا اخواننا بالعواطف ما ينفع، تكلم بالحقيقة. لو في شريعة واحنا وقفنا ضدها نحن ديل والله ربنا بيسالنا، احنا ديل ذات ربنا بيسالنا. لكن هل في شريعة؟ ما في شريعة. فصلوا جنوب السودان، فصلوا الشعب عزيز، فضلوا تلت السودان زي ما قال اخونا الرفيق عبد العزيز قبل، تلت السودان مشى. هم انتم حتى مرة واحد بيتكلم قال احنا نفضل لنا شارع المك نمر، بس المك نمر ده احنا بالسلطة ما عندنا مشكلة. خليني من شرق السودان وشندي والشماليه والخرطوم والبلد والجزيرة والوسط وكده، بس فضل لهم شارع واحد هم بيحكوا عندهم مشكلة. يا اخي دي الناس دي المصيبة الله جابها للسودان. طيب نحن المبادرات زي ما قلنا كل المبادرات السابقة والحالية. الآن هم ليه بتجاروا جاي بتجاروا جاي نادي الطعم بتاع المناورة، ناس مجرمين. الكلام الجانبي لو سمحت قفل الباب ده، الكلام الجانبي قفل الباب ده لو سمحت، اقفل الباب ده كويس. بتاع المناورة هم أصلا عثروا في الرباعية، نفس جدة العصر في الرباعية، بعدين داير لهم منفذ، داير لهم نفاج. أنا النفاج من الدين عشان تطمئنوا. والله يرحمهم إلا رب العالمين، والله يرحمهم إلا رب، إحنا كمان نرحمهم ولا مدارقنا. احنا مع خطة ترامب، الرئيس ترامب أنه بيقول ما في أخوان مسلمين، أخوان مسلمين خط أحمر. ده الكلام اللي بيحل المشكلة يا اخواننا، ده اللي بيحل المشكلة يا جماعة. ايوه احنا يا جماعة كده خلينا نرجع للعهد القديم. النجاشي ده ما كان مسيحي، ما كان مسلم، ولا كان مسلم؟ ترامب ده ذاته مسيحي، بيحل لنا مشكلتنا ترامب ده، نمسكه قوي. لكن لازم يعرف الحقيقة ويعرف جذور الازمة. صحيح السودان يمكن تكون ما من اولى اولوياته، لكن السودان برضه بلد مهم. السودان بوابه افريقيا. السودان الان المجرمين ديل الان في الثلاث سنين تم الفساد اللي تم في الثلاث سنين دي، والله زمن عمر البشير 30 سنة ما تم. وممكن يدخلوا الارهاب ويدخلوا، يعني السودان بلد مهم. ونحن برضه من هنا مناشدتنا للعالم كله أن إحنا كعسكريين ما متمسكين بالسلطة، ما متمسكين بالسلطة. الزول الداير سلطة يقلع الكاكي ويجي ينزل مع المدنيين ديل الصناديق الاقتراع، لكن ما صناديق بتاعت غش. صناديق بتاعت كذب، صناديق بتاعت نفاق، يبدلوا الصندوق بالصندوق. ما في صناديق دي بتكون صناديق حقيقية. زول عندك جماهير، عندك بتلقى نصيبك، ما عندك سلام عليك، شوف شغلتك. برضو يا جماعة احنا نطلب من كل الأحزاب اللي في العالم ارجعوا للسودان. المشردين الآن بهددوا فيهم وبقول لهم ما تجوا السودان، وبرهان بقول لهم والله في الرجال تعالوا. أنا احنا بنقول لهم مرحبا بكم، تعالوا ومارسوا سياستكم من داخل السودان. أنا هدفنا يا جماعة الانقراض أو الانقطاع على جيش الحركة الإسلامية، وما فضل فيه شيء، ما فضل فيه شيء. الآن الحمد لله حتى الاستنفارات وقفت، والناس فهمت وعرفت الموضوع ده موضوع كيزان، وعرفت الموضوع ده موضوع بتاع نفاق. ونحن ما عندنا مشكلة مع أهلنا في شرق السودان ولا غرب السودان ولا شمال السودان ولا جنوب السودان، الناس كلها عندنا واحد. لكن عندنا مشكلة مع الحركة الإسلامية، وعندنا مشكلة مع الانتهازيين، وعندنا مشكلة مع المرتزقة اللي الآن بيقاتلوا معاهم. المرتزقة دي يا أخوان المرتزقة من الأجانب والمرتزقة حقين ذاتهم اللي انضموا لهم. وأنا من هنا رسالتي لأهلنا في الشمال، زمان الناس اللي بيقولوا حميدتي فاوض الناس اللي يجيبوا عشان يقاتلوا معاه، دي كذبة ولا ما كذبة؟ هسه بقاتلوا معاهم ولا بقاتلوا معي أنا؟ والآن بقاتلوا معاهم هم. الآن بيسرقوا مع جبريل في موارد السودان وبقاتلوا معاهم هم. برضو نحن يا جماعة الناس ديل زي ما قلنا نحن من ضمن الناس اللي استعملوا استعمال سيء وحاربوا بين اخواننا ديل. بعدين انا برضو في حتة لازم اوضحها للناس. الان اتكلم عن الجنجويد، هم الجنجويد حتى مسهران قاعد تقول الجنجويد. شوف الكلام ده كيف. أنا يا إخواننا أنتوا الكلام ده ما غريب عليكم. الحرب دي لمن قامت الناس ثلاثة أركان، برهان ماسك من نيالة لغاية زالينجا. أي زول اتجند أو أي زول، هي كانت ملايش طبعا، كانت دفاع ما يسمى بالدفاع الشعبي والكلام الفارغ ده، وحاجات كده بتقوم أسبوعيا شهريا وبتنتهي على راس برهان ده. ولا ما على راس برهان يا اخواننا؟ دي بالنسبة لجنوب دارفور ووسط دارفور، ده مسؤولية برهان لغاية ما بقي معتمد في محليه نيرتتي. زول ما مؤتمر وطني وما حركة اسلامية بيجيبوا مؤتمر هنا كيف؟ معتمد كيف؟ ما انت بترأس لجنة الامن. برهان ده هنا في حاله جانا ده كان عقيد، اللواء بيستشيروا برهان، كيف ما يكون كوز؟ كم ما كوز بيستشيروا عقيد كيف؟ اللواء بيستشير عقيد كيف؟ وفريق بيستشير عقيد كيف؟ ده برهان، ده ما زول ثاني. الحاجة الثانية شمال دارفور، شمال دارفور يا اخواننا اثنين، في تائبين عملوا ابراهيم سليمان، في تائبين ديل تائبين عملوا ابراهيم سليمان، وفي ملايش ديل عملوا ابن عوف اللي هو قائدهم عبد الواحد سعيد والامير حقهم موسى هلال. ولا كلامي ده ما صحيح يا جماعة؟ في ناس كانوا معاهم الناس اللي قاعدين ديل. كلامنا احنا نشهد عنه. المنون جاب الملايش دي وما قبل العربية بالمناسبة براهم، لان هذه احنا قابلناهم في شرق الجبل يا اخواننا. احنا يا جماعة اسفين للطفل اللي بيبكي ده والله. كويس؟ الناس احنا قابلناهم في شرق الجبل، قبائل ما قبائل عربية براهم. وبس يقول لك ما اعرف الافارقة والقبائل العربية والعرب بيقتلوا الزنوج وما اعرف ايه. شوف المجرمين ديل ايوه. هذا اجرام ولا ما اجرام؟ طيب الناس اللي سخروا عشان يقاتلوا ذاتهم منه، اللي قدام سلاح عشان يقاتلوا ذاتهم منه، الاداهم عربات عشان يقاتلوا منه، الاداهم قروش عشان يقاتلوا منه. انت ده برهان ده ذاتك ما زول تاني. هناك عبد الله السعيد مع موسى هلال، موسى هلال ذاته الزول الصنع يعني ابن عوف زايد طلعوه من السجن من بورسودان. موسى هلال طلعوه كلكم تشهدوا من بورسودان، جابوه الفاشر ومن الفاشر سلموه عبد الله السعيد ده ماسك القوات. وموسى هلال مسمى بامير ولا حاجة، مش امير، مشرف، حاجة زي دي غيته. لو الناس تتذكر معي مشرف تقريبا، مشرف حاجة زي دي، ماسك القوات. احنا قابلناهم في شرق الجبل والفظائع اللي حصلت احنا شهود فيها. امشي الجنينة، الجنينة شكر الله، ولا كلام ده ما صحيح؟ شكر الله انزول جند الناس وما وريت له تجنيته، تجنيد ده في الاخير طبعا بعد 2006 و2000 احنا قعدنا بنطالب وبنتكلم وبنجوط وعرفوا الناس فيهم قضيتهم. بعد ذاك بقى يجندون في حرس الحدود شوية شوية، بعد ذاك الترتيبات الامنية. الكلام ده موضوع طويل. الناس ديل هم ورا الموضوع ده كله، شيطانونا احنا ديل، سمونا ما يسمى بالجنجويد. الان موسى هلال بيقول الميليشيا وبيقول الجنجويد. يا اخي اخجل اخجل، انت الناس ديل انت زولهم، انت رئيسهم ذاته، انت المسؤول منهم، كان بخير وكان بشره. احنا ديل ناس عساكر دربنا في نياله دي من 100 من 40 لغاية ما وصلنا 200 لغاية ما وصلنا 800 في حرس الحدود. انا عساكر ما خشينا. هسه في ناس قاعدين من ضمن المتدربين قاعدين هسه قاعدين، في ناس ضباط الان موجودين. ما في ميليشيا عندنا، ما عندنا ميليشيا نحن. احنا يا جماعة قلنا نستفيد من التجربة حقت اهلنا في المسيريه والرزيقات لما قعدنا قدام المجرمين ديل في الخرطوم. الكلام ده برضه عندنا شهود. والفظائع اللي بتحصل احنا تكلمنا فيها قبل ما تحصل، والراي العام تكلمنا فيه قبل ما يحصل. طيب انا والله طلت عليكم كثير، لكن في نقاط مهمة يا جماعة لازم تفهموا انه الحرب دي حرب بتاعت اخوان مسلمين، والان مدعوم التنظيم العالمي للاخوان المسلمين، والتنظيم العالمي لاخوان الدعم منه معروف. بعدين الناس بيتكلموا، احنا بنتكلم سابق، احنا عندنا دلائل. المسيرات اللي بتقوم دي ما عندها ارقام ولا ما عندها؟ عندها بسموه شنو؟ كويس؟ دي كلها موجودة. احنا رامين 12 اكانجي، 12 دي اكانجي بس بدون البريكدار. دي قامت من وين؟ وخط سيره وين؟ ومن ياتو مطار؟ ده كله معروف. الان الكيماوي اللي اتكلم عنه قبل كده، الكيماوي اللي اتكلم عنه الناس اللي انضربوا فوقه من 2013 ناس عبد العزيز ديل، الكيماوي ده الان بيضربوا المسيرات في ابو زبد. قبل يومين الضربة حقت ابو زبد دي في ظهرت رمد، ظهر طفح، ظهر حاجات كده غريبة، امراض غريبة اليومين دي. ده كيماوي برضه، حتى لو كان يخطوا فيها الكيماوي. موضوع لازم نوقفه كلنا. بعدين يا جماعة برضه الناس ديل ما شغالين براهم، الناس ديل شغالين الزول الواحد دي غرف. هسه العالم لما يهجموا لك الدولة الفلانية طوالي تلبد، ما دي الاله الاعلامية حقت التغيير ولا تغيرت؟ الاله الاعلامية حقت التغيير نفس الاله دي ذاتها، يهاجموا الليلة الامارات، بكره يهاجموا السعودية. يا اخوانا احنا برضه الامارات زائد السعودية برضه نديهم حقهم. الناس اللي وقفوا في التغيير ودعموا ثورة ديسمبر. نبذوهم وقالوا ما قالوا فيهم، دفعوا 3 مليار دولار، 500 وديعة، 2.5 منحة مجان. بعد النبذ السعوديين وقفوا، السعوديين من المنحة دفعوا 15 مليون دولار فقط. الإماراتيين استمروا لحمدوك، دفعوا لغاية ما كملوا تقريبا المنحة حقتهم ولا ما كملوا، أنا ما متأكد في الحتة دي برضه. الإماراتيين دعموا اتفاق جوبا، لولا الإمارات ما كان في اتفاق اسمه جوبا. لأن المرتزق مني ده ذاته، مني ده أنا المفروض ما أجيب اسمه ذاته، لأنه ما يستحق ذول يجيب اسمه. احنا أقنعناه أنه الدعم بناء السلام الإمارات ملتزمة به. بناء السلام. كويس؟ وفعلا الناس ديل عدوا والتزموا وعملوا التصميم وعملوا 13 طريق. مشى وقفوا مناوي ده ذات، مشى براو الامارات وطلب لهم حاجات بسيطة ما عندها قيمة. طلب الطريق بين نيالا الفاشر اللي هو مسكولي الفاشر، وهناك من يرتتي لزالنجا. قلنا له يا اخي بنعمل احنا برانا، ما بتحتاج لدولة تدعمنا من برا، احنا ندي الملتزمين بحاجات كثيرة. وجماعه الدراسات دي موجودة بالمناسبة، الدراسات دي هسه موجودة، الدراسات دي كلها موجودة. حصاد مياه، كباري، طرق، بنيه تحتيه، حاجات كثيرة. وقف المرتزق مني ده عشان حاجات ما عندها قيمة، لانه هو كان حاكم اقليم دارفور يا اخواننا، هو كان حاكم اقليم. الكلام ده يا جماعة انا ما بتكلم يا جماعة، أنا اي كلمة قلتها انا هنا مسؤول منها، اي كلمة انا قلتها انا مسؤول منها يا اخوان. كويس؟ وقف التنمية دي. الناس دول ما قصروا، دعموا الناس، دعموا الشعب السوداني. وبعدين ما فهموا الاعلام حق المجرمين ديل، لانهم كاشفينهم وعارفينهم. احنا بنقول لهم شكرا جزيلا. طيب انت داير تتكلم لي عن الاتهامات حقت الدول؟ يا اخي الان في طيارات بتقوم يوميا من مطارات تضربني انا يوميا، العالم كله شايف. العالم ده ما قالوا بقي قرية. اي زول شايف الطيارة المسيرة تقوم من وين، والمسيره دي يا اخواننا خطها واضح، حتى بالاقمار الصناعية الناس بيجيبوها، تقوم من ياتو مطار وبتقوم 200 وبتضرب 200 وبتتواجد 200. لكن في زول بيتكلم. بعدين برضو الوسطاء يا جماعة، انا وصلت الوسطاء كلهم، اي زول بيتكلم عن مؤسسات الدولة وما عارف مؤسسات الدولة، وبيتكلم عن حكومة ما عارف موازية ما موازية، أنا احنا ولا تختلفوا بين الاثنين ولا كمان الاثنين. نحن يعني نحن في النهاية نحن انقلب علينا. تعال اعملوا تحقيق، تعال اعملوا تحقيق، لو في عدالة اعمل تحقيق، شوفني هل انا انقلبت ولا زول انقلب. لو انا اتقلبت بتحمل تبعيات ووزر هذه الحرب اللعينه، ولو اتقلبوا الكيزان والمجرمين ديل يتحملوا تبعيات ووزرها. يا اخوانا دي عدالة ولا ما عدالة؟ لكن انت تقول لي ما عارف مؤسسة الدولة وما عارف ايه وتديني، تديني ذنبي معك شنو يا زول؟ انت عارف شنو؟ والله الاغاثة بيتكلموا عنها في الكويت ولا والله انا ماني عارفها. سالته يا تي اغاثه يا اخي رتل بتاع ذخاير ووقود جاي كاتب لي ناس يخلوهم يضربوا. فانا الكلام ده صح؟ ده اللي عارفه انا، والله ماني عارف حاجة غير كده. رتل حق مواد تموين قتال ووقود عشان يتقدموا، نخليه؟ انت تدقني بالذخيره ادق انا جدي لك بسكويت يعني ولا اسوي لك شنو؟ وانا كلام صح؟ مدينة وطن واسع لكل الناس، دولة. مدينة وطن، دولة. واسع لكل الناس، دولة. مدينة وطن، واسع لكل الناس، واسع لكل الناس، واسع لكل الناس، واسع لكل الناس. عزيز عزيز يا ريس، اثنين الدين المبيت دولة. يعني احنا يا اخواننا برضو لازم نفهم الناس ديل مستغليننا الان. الان الحروب في بلدنا، والله الان احنا بنقرا التقارير، لو حصلت مشكلة بسيطة في كوبون يقول لك استغلوها طوالي، واللي بيستغلها ود كوبون ذاته يا جماعة المصيبة، ود كوبون زول من اسرته. انا غيت الحركة دي الاسلامية دي، انا غيت الناس دي الشياطين ولا بشر، انا غيته بستغرب. يا اخي دي اسرتك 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 اسرتك، امك وابوك واخوانك واولاد عمك اتقاتلوا، وانت مدير جهاز، بدل تقول يا اخي وقفوا الحرب دي، تقول استغلوا الموضوع، استغلوا الموضوع، استغلوه، دور ترسل بنكك من وقفها لهم بالمناسبة. والعملة حقتهم دي بنوقفها لهم، العملة القديمة دي. ساعدونا في النظام، ساعدونا في النظام، ساعدونا في شنو يا جماعة؟ ساعدونا في الشباب في الميدان، ساعدونا يا اخواننا، وقفوا الفوضى. الشفشافه قصوا اي شفشافي، انا ما بقول دول اقتلوه بدون نهاية، لكن بالمحكمه. الشفشافه ديل اي شفشافي، اي شفشافي محكمة ميدان ما دقريت ما بشيل ذاته ثاني. دقريت يشيل كم ملايين؟ اي شفشافي نقص راسه طوال، لكن بالقانون يا جماعة. نحارب الشفشافه، نحارب المجرمين، نحارب المرتزقة الجوانا، نساعد مع بعض، ناخذ يدنا مع بعض، نبني بلد. عندنا موارد، والله عندنا موارد. ما تفتكروا احنا ما شايفين الفوضى الماشية، الفوضى الماشية احنا شايفينها، لكن ان احنا دايرين نكمل. الان الحمد لله احنا اكملنا الحكومة. برضو يا جماعة الحكومة دي يا جماعة عندها لها كم 20 وزير، عندها لها ما عارف كم مجلس رئاسي، عندها لها كم مفوضيه، تلحق للامة دي كلها، الملايين دي كلها تلحق لها. خلاص يا جماعة نحن برضو نصبر لبعض، بعدين برضو نحن نرجع ما نفكر بس إلى الوزير والمجلس الرئاسي والمفوضيه والسلطة، لا نبني من تحت. لكن موجودين في خارجية، لكن موجودين في جهاز امن، لكن موجودين في شرطه، مؤسسات الدولة كلها اتفاق زيرو. تعالوا امشي ابنوا من تحت وامشي فوق. من المحليات، من المحليات نبدا نمشي فوق. السلطة دي يا اخواننا، ان احنا يا جماعة المساء انا لقيت ان اخواني ديل الدستور ده انا ما حاضر فيه طبعا، انا في الخرطوم، لكن اللامركزيه دي اللي انا الشيء عرفته فيها، زي انا بضرب لكم مثل، زي الزول عنده اولاده، ده المركز للهامش او المركز للشعوب الاغاليم، زي الزول اللي عنده اولاده كبروا ويا زول شال لي مال ومشى قاعد صنقر هناك شيف في بابه. احنا دايرين نوصل المركز ده للدرجة دي يا جماعة. المركز هو اللي يحتاج لنا، ما نحن نحتاج له. القروش يا جماعة كلكم شفتوها بيجمعوها من الشعب يريد بناء سودان جديد، الشعب يريد بناء سودان جديد، ان شاء الله يا رب. الشعب يريد بناء سودان جديد. كلكم شفتوا القروش دي في من فربرنة والجنينه ونياله والضعين والمدن دي كلها، الموارد دي كلها بشيلوها وودوها الخرطوم. واحنا منتظرين في نياله المرتبات ما بتنصرف. الكلام ده صحيح ولا ما صحيح يا مسار؟ انت كنت وزير قوم فوق، مزار ده كان وزير قوم فوق. ما قوم فوق، ما انا بدرس اشوفه ولا كان وزير مسار ده كان وزير من حزب الامة، جاء ما كوز الزول ده اخوانا، حزب الامة. كويس؟ يا هو مسار موجود. ان احنا بننتظر المرتبات وحقنا بشيلوا الشوالات شحن بودوه الخرطوم. ده الكلام اللي عالج الدستور، ده عالج الكلام ده يا جماعة. دستور ستة رافضين علماني ما عارف قاعدين في دين ده، تصل في بيتك، صل في مسجدك. هسه نحن قاعدين مثلا في دولة افريقية، المساجد يسي شاكر الليل الصباح ده كله. في ذول قال لهم ما تصلوا؟ ودولة علمانية 100%. في ذول قال لهم ما تصلوا؟ الدين ده بينك وبين ربنا. الدين حق الكيزان احنا ما دايرينه. انا كنت قالوا زمان طبعا انا قلت له قبل الحرب ده ما بقول له ما بوافق والله في الالمانية دي نهائي. لكن اول ما ضربوا لي قال لي قلت لهم المانية فصل الدين عن الدولة، ما تغرير مصير، امشوا بس ما ترجعوا لورا. نحن لو دايرين سوداننا ده يكون سودان موحد، اول حاجة يبقى عندنا قضية. الشهداء اللي دفناهم ديل في الخرطوم ديل، الشهداء يا جماعة حفروهم وقالوا ديل الاسرى حقينهم. شوف النفاق. الشهداء حقنا في الرياض. أنا احنا يا جماعة لو ما رجعنا الرياض وما رجعنا جبل اولياء وما رجعنا الجيش، ما رجعنا الكلام ده، والله يخنا دم الشهداء يا جماعة، والله يخنا دم الشهداء. اسمعوا كلامي ده كويس. لو نحن الحتة دي ما مشينا، ما رجعنا الحتات دي، والله يخنا دم الناس المساكين دي. عشان كده ان احنا يا جماعة خلونا نبقى ناس قضية. انا رسالتي دي ما لكم انتم الموجودين ديل، لكل السودان. وما تنغشوا، يقول لك ان احنا الشمال ما معانا، ولا الشرق ما معانا، ولا خرطوم ما معانا. والله الناس خايفين خوف بس. ولكن برضه عشان نكون حقانيين، برضه الشفشافه يا جماعة. ان احنا يا جماعة ما كرهونا، ما الشعب كرهنا عشان واسي لو مشينا بالشفشافه دول بيقبلنا ما في. عشان نكون صادقين، احنا بالشفشافه ما ماشيين تاني. لو بقي بالشفشافه ما دايرين نمشي ذاته. لازم نقطع دابر حاجة اسمها شفشافه، زي ما بنحارب البرهان نحارب الشفشافه. والله نمشي زي الطلقة، والله نمشي زي الطلقة. وبرضه الحربة دي اتغيرت. كان بخيل نقاتله، وكان بمواتر نقاتله. نرجع لحرب الصحابة الجبال بالخيل ده نقاتله. خلي من سيارات تضرب لها كم جواد، عندها لي 10 صواريخ، 12 صاروخ، لا كان جي تضرب كم؟ الباقي بيصل. يا اخواننا الدارين منكم نبقى ناس حق، نبقى وطنيين، نبني بلدنا. ان احنا كون نقول ما عندنا امل للمستقبل، احنا والله كلنا امل. والله ترجعوا باذن الله، ترجعوا وعزيزون ومكرمين. ترجعوا في بلد انت تشعر فيها انت ماشي انت سوداني. بعدين يا جماعة احنا من هنا شعارنا انا سوداني انا افريقي. انا سوداني انا افريقي. انا سوداني انا افريقي. خلونا من الطاقية اللي مركبينها علينا ساكت دي. أنا طلت عليكم شديد والله، لكن أي زول دار يتوسط، دار يكون وسيط. أن إحنا بالنسبة للرئيس موسيفيني، أن إحنا مبادرته نحن ما عندنا فيها أي كلام، وأي مبادرة، أي مبادرة، أكد التأكيد تام، أي مبادرة إحنا ما هنرفضها. أننا الأمريكان اديناهم مسودة، هم جاوا مسودة، عدلنا المسودة اديناها لهم. بعد مشينا واشنطن المسودة دي ما ظهرت يا جماعة، أن الكلام ده كان سر بيننا وبينهم، لكن هم كشفوه كويس. الوثيقة الثانية جابوا وثيقة عدلناها ما رجعوها لنا. ولعند الآن أن إحنا مع التفاوض ومع الرباعية، رغم أنه عندنا حاجات كثيرة فيها، لكن خلينا نصل لسلام. في النهاية احنا نصل الباب. احنا عندنا السلام ده، عندنا له برنامج ثابت حل مشكلة السودان دي في الدستور وفي الميثاق. خليك عندهم شيء، اي سوداني ثاني، اي سوداني عنده اضافه خليه يقول لنا والله يا جماعة دستوركم ده فوق 1 و2 و3، وميثاقكم ده فوق 1 و2 و3، انا بضيف 1 و2 و3 او بحذف 1 و2 و3. لو انتصر علينا بالمنطق، احنا ما بنتكلم عن ديمقراطية ولا نتكلم عن ديمقراطية، خلاص احنا نكون حقانيين. يا اخي الواحد ده غلط، 2 صح، 3 غلط، 4 صح، انت تجيب الصح اللي عندك. لكن الكلام ده ما كوز بالمناسبة، كوز ما في، كوز ما في نهائيا، ولا كرتي ولا ابراهيم هارون ولا شيطان رجيم، ما في. ام برهان الان هو والله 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 برهان شغال بتعليمات اسامة عبد الله واحمد هارون على كرتي، تعليمات مباشرة. ما يغشنا يا اخي. بعدين هذا برضه غلطته، برضه هو جطيش برهان ده بالمناسبة، هو تقرا الشاطر ابدا والله. هو من اول يوم كان يقول انا حركة اسلامية، ممكن ناس يفاوضوه بالمناسبة، من اول يوم يقول انا حركة اسلامية، انا تبع التنظيم الاسلامي. كان شوية بكل افضل الليلة، لكن انت حيقول شنو؟ هسه مشت لفت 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 لفت، بقت اسوء من الايطالي. ها رايك شنو تو؟ بعد الدمار والتشريد والقتل. الان الامة كلها بقت ما موجودة ودمرت السودان. ها؟ وتاني جاتك الاطاري اسوء من الاطاري. قبل نتكلم عن دمج الدعم السريع، نتكلم عن دمج الحركات المسلحة، نتكلم عن دمج ما عارف ايه، الان نتكلم عن بناء جيش جديد. لن الاحسن لك كونه يا مغفل، الاحسن لك كونه، احسن لك الدمج ولا احسن لك بناء؟ بعد ده ما في فلان ولا علان ولا الله نبنيها من تحت. كلام ده ما كلام ساكت، نبنيها مع بعض بالنسبة والتناسب. في الجي في الكلية ما عارف الكلية دي لا تتغير، في الكلية بالنسبة والتناسب، في الجيش بالنسبة والتناسب، حسب الله قدرتك. متزوج 4 تجيب عيال كتار، متزوج 1 تجيب عيال بسيط. كويس؟ لعب تاني ما في الموضوع ده يا اخوان. بعدين برضو المبدا، انا تاني نرجع للمبدا. المبدا هسه نحن لو رجعنا في ناس الان بتتكلم ما عارف ايه ودعم الاخوان المسلمين، كانت ضد الاخوان المسلمين، هم اللي عرفونا الاخوان المسلمين. يوم برضو التحقيق ده حيجي يا اخواننا. الناس دي اللي احنا الان عرفنا انه الناس دي ما دارين يحاربوا الاخوان المسلمين، هم دارين يدمروا السودان. لانك انت الليلة تقول لي انا داير احارب الاخوان المسلمين وانت تحارب الاخوان المسلمين، وبكره تجي تقول لي يا اخي انت تعمل لي الاخوان المسلمين، ما انت داير تدمر السودان، انت ما داير تحارب الاخوان المسلمين، تدعم الاخوان المسلمين. في تناقض ولا ما في تناقض؟ برضو الموضوع ده جاي. في ناس كبار موجودين الان عاملين فيهم فاهمين، لكن والله الحبل ده كل يوم ماشي بتلفلف في رقبته. مهما كانت قيمتك ربنا اقدر منك. نحن لو لا قدرة ربنا نسوا مع الناس ده شنو يا جماعة في ذمتكم؟ ها؟ اليوم الاول والثاني والثالث ده المفروض هم كان خاطين لنا 4 يوم. 4 يوم بقت 4 شهور برهان قاعد والله لو ما الخواجات من بدروم ما يطلع. لكن في الخواجات 4 يوم بقت 4 شهور جوا البدروم. بعد ذاك بعد سنة طلعونا من الخرطوم، طلعونا من المسيرات، طلعونا بالاختراق الامني، طلعونا بالمال، طلعونا بحاجات كثيرة جدا. هم متخصصين طبعا ده شغلهم. انا يا جماعة الارتزاق ده كفاية منه، الارتزاق كفاية منه. خلونا نبني بلد عندنا بترول، مش بترول هجليج، البترول كثير في الصحراء، بترول في الحدود، الحدود الليبية السودانية التشاديه، والله بترول يكفي السودان ويكفي بلدان. عندنا الذهب، عندنا الماشية بانواعه، عندنا المحصول بانواعه. شنو ما عندنا؟ شنو ما عندنا يا اخواننا؟ بس فاقدين اراده، فاقدين اراده، دارين صدق. كيف نصدق مع بعض؟ كيف نحارب الفساد الماشي ده؟ كيف نحارب الفوضى الماشية دي مع بعض يا اخواننا؟ انا ما داير اطيل، انا والله بشكركم كثير، ونحن معاكم قلبا وغالبا، ونحن بنتابع مع اخواننا ناس التعايشي كل مشاكلكم. صحيح ما بنقدر نقول لكم الليلة عندنا عصات موسى، الان نحن بنعمل 1 و2 و3، لكن باذن الله ترجعوا عزيزين مكرمين لبلدكم. 2 احنا نجيب مع اخواننا هنا في يوغندا عشان يكملوا لكم كل اللي هم بيستطيعوه، وخاصة مشاكلكم من إعفاءات، من تعليم، جامعات، حتى أولادنا اللي في الداخل، حتى أولادنا في الداخل برضه احنا نسعى مع دول كثيرة الآن، مع دول كثيرة، في دول ادتنا منح، في دول ممكن نقرا فيها بحقنا، في يعني ما مش نقف في يوغندا ولا في افريقيا، ممكن نمشي بلدان ثانية برضه. انا ما داير اطيل عليكم، ان احنا سعيدين بوجودكم واتمنى لكم التوفيق. وانتم الان ما شاء الله كلكم شباب وشابات، ونحن انقل تحياتنا لكل اسرنا في يوغندا واسرنا في نيروبي وفي كل الدول المجاورة، واعتذروا لهم نيابة عننا. الحرب دي نحن مجبورين فيها ولازم نستمر فيها، ونحن مجبورين ما على كيفنا. فبارك الله فيكم وربنا يوفقنا ويوفقكم ان شاء الله، وموفقين، والدعوات الصالحات ان شاء الله. شكرا جزيلا. سودان قديم يتحطم، سودان جديد يتقدم، سودان قديم يتحطم، سودان جديد يتحكم، سودان قديم يتحطم، سودان جديد يتقدم، سودان قديم يتحطم. مبروك مبروك يا شباب، مبروك، شكرا لكم. قدام بس انا اوقف والله. كابوري وين؟ وين كابوري؟ كابوري جامعين هناك. مشاهدينا الكرام، كنا معاكم في تغطية مباشرة عبر سودان ميكس. لحظة بس كده عمك، لحظة بس، لحظة لحظة لحظة. ارفعوا. هي يا شباب بس بنعمل افاده، بس بنعمل افاده. ما بعده هي اول زيارة رسمية للسيد رئيس المجلس الرئاسي محمد حمدان دقلو خارج السودان، وكانت في ولاية في العاصمة اليوكنديه كمبالا. نستمع لبعض شباب. كيف خلينا نمشي. ماشي طالع. حصل عليك لو قلت كيف امورك يا صحتك؟ لازم نعرف انت الصورة يعني وانت قال لي راجع دخل عليه. كيف احوالك انت؟ والله كله كويس. انت قاعد وما كان ماشي مش شايفه زي القراجه، ما اعرف رجع ولا ما رجع. معلش. جاي والله ده كلام عجيب. ما شاء الله ما هاي ماركين كويس. كيف؟ عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السيد شافية كما وضحت بصورة جليه وجود الازمة بتاعت وكيف كان النظام قبل 4 سنوات في هذه الحرب اللعينه. الان وضح اشياء كثيرة جدا جدا في الجالية السودانية في اوغندا، واتضح انه الزيارة بناء على دعوه من دعوه كريمة من حكومة اوغندا ممثلة في رئيس السيد يوري موسيفيني، وهم لبوا الدعوة بالكامل طاقم حكومة السلام احتراما لدولة اوغندا، ومخصص معهم وزير الامن الخارجي جوزيف اوكيلو، وحضر اللقاء مع الجالية السودانية. والسيد الرئيس افاد بانه هو حيدلل كل المشاكل بتاعت اللاجئين في دولة اوغندا، وكان ده شاهد على انه نحن الزيارة جاتنا بناء على دعوه من الرئيس يوري موسيفيني. هم قبل يومين او قبل اسبوع اتوا هنا عبر. شلة السودان اوفدت مالك عقار هنا عشان يتوصل للسلام. والسيد الرئيس اوضح انه هو مع السلام ومع كل المبادرات، عنده شرطين اساسيات، انه شرطين اساسيات، الشرط الاول هو ميثاق التاسيس، دستور التاسيس هو اللجنة الاولى وهو الاساس للسلام، والشرط الثاني لا وجود للحركة الاسلامية. رسالتين الاشاعرة، السيد الرئيس ذكرنا بالشهداء اللي ذكرناهم اليوم والمنافقين والنسوان استخرجوا الوفاة بتاع شهدائنا الكرام وقالوا ديل كانوا الاسرى، يعني الجيش احياء موجودين، الوجود منهم موجود، وهم ما قدروا ان ياخذوه، والخروج من الخرطوم كان نتيجة لخيانه داخلية واكبر الخائنين ما يسمى الكيكل. والخرطوم ان شاء الله الاشاوس سيتصلون القائمة. وايضا كان عادل مقال الدول من هي بتعرف مؤسسات الجيش، قال لهم لا، وجه رسالة لا بد من المساواة بين سلطة السلطة وبين حكومة السلام، المساواة في التعامل او عدم التعامل. وكانت هذه رسالة غريبة للمجتمع الدولي بان ياتوا بلجان التحرير التي رفضوها شله السودان. الان حكومة السلام هي جاهزة للتغيير، وبل ارسل رسالة انه هذه الحرب اذا ثبت انه هو المسؤول منها هو يتحمل المسؤولية، اذا مسؤول منها الكتاب هو لا سلام قبل تحقيق لا سلام قبل التحقيق، ولا سلام قبل الوقوف على الازمة، ولا سلام قبل من الذي اساس الخلاف تسبب في هذا الدمار الذي عم تراب السودان. شكرا باشمهندس. كنا معكم دكتور بكر موسى والكابوري وعدد من الرئيسين معكم حسن قاسم. أنا لو في هو انه الشعب كله يبعد عن الحقيقة، ونحن على القيمة المدني عبر الاستاذ احنا عارفين تماما ان السودان به السودانيين 70% منهم طلع، وعبر هذه القناة وعبر هذه المنصة نكون وصلنا لهذا المؤتمر السيد رئيس الوزراء السوداني في كل جيش وفي كل رقيبه وفي كل باديه وفي كل حي. آخر سؤال طيب جميل جدا. السيد الرئيس بنفسه وبتواصل مباشر مع الجميع سأل الناس ولا غيره، وبخطابه قدر يوصل للناس ويسمح لهم بالتصويت، ويسمح لهم قدر أكد للناس إنه هو موجود للناس وبيحسس كل مشاكل السودانيين وبيحسس كل همومهم، وهو متابع كل كبير وصغير وفي يا جدو جدو. رسالة. جدو موسى مع السلامة. ليه يا أخي؟ ليه؟ الصوت ما في، ما في صوت.